Bonjour à vous tous. Dans la vidéo on va traiter tous ensemble le module de financement et paiement internationaux. Au plus précisément, غادي نهضروا على كيفاش نخدموا l'examen ديالنا. كيف كنعرفوا كاملين l'examen في هذا الموديول هذا كيكون sous forme d'un cas pratique وفي هذا le cas pratique كنقدروا نلقاو soit نهضروا على le deuxième chapitre اللي هو les moyens de financement, soit نهضروا على le troisième chapitre اللي هو le moyen de paiement. كاينين il se peut que نلقاو un cas pratique qui يجمع ليا les deux chapitres ولكن les questions كيبقاو مفرقين. La partie ديال deuxième chapitre كتكون بوحدها و la partie ديال ديال troisième chapitre كتكون بوحدها. دونك كنلقاو في un seul cas pratique des fois ماشي ديما في un seul cas pratique كنلقاو le deuxième chapitre كنلقاو des questions relatives aux moyens de financement ou des questions اللي عندهم علاقه مع le troisième chapitre اللي هو les moyens de paiement. انا في l'examen ديالي فاش كنتريتي le cas pratique اللي عندي كيخصني نعرف راسي واش غادي نجاوب على لي كيسيون واش عندي ديجا لي كيسيون ديال لي دوزيام شابيتر ولا troisième chapitre. شنو اللي كيخليني نقول كو je dois traiter ou là je traite un cas ديال deuxième chapitre ou là le cas ديال troisième chapitre. Il faut toujours نرد البال. اول حاجه خصني نرد لها البال في لو كا ديالي هو خصني نقلب على لانفورماسيون اللي كتعطيني لا ناتور ديال لوبيراسيون كو لونتربريز اللي عندي في لو كا بغات دير. Les opérations اللي عندنا soit opération d'achat soit opération de vente. Donc كنفهم انا من خلال هذاك لي لونسي ديال ليكزيرسيس اللي عندي كنقلب على لانفورماسيون اللي كتقول لي اشنو بغات دير هاد لونتربريز هادي. واش يسويت importer soit une marchandise ou un matériel ou là il souhaite de vendre ou là exporter la marchandise ديالها. Il a قالوا لي que هاد l'entreprise هادي بغات دير l'importation ديال شي marchandise ou là matériel. Donc هنا كنهضر على le deuxième chapitre. يعني c'est un acte ou la nature de l'opération c'est l'achat. L'entreprise بغات تشري من عند واحد الفورنيسور. Donc je vais traiter le deuxième chapitre اللي هو les moyens de financement. Alors que il a قالوا لينا que هاد l'entreprise هادي بغات دير l'exportation. يعني ملي كنقول exportation كنقول بغات تبيع à l'étranger à un client qui est installé à l'étranger la marchandise ديالها. ملي كنقولوا بغينا نبيعوا la marchandise ديالنا دونك هنايا je vais traiter les moyens de paiement. في هذا l'épisode هادي on va détailler غير le deuxième chapitre اللي هو les moyens de financement. دونك اشنو كنقصدوا بمويان دو فينانسمون؟ ديجا ملي كيكون عندي واحد لوبيراسيون ديال لاشا دونك انا جو دوا فينانسي هذاك لاشا ديالي. دونك باش غادي نخلص هذاك السيد دونك خصني نوجد ليه الفلوس اللي ولا لا كونتربارتي ديال هذاك لاشا ديالي سواء غنشري مارشانديز ولا غادي نشري ان ماتيريال. دونك جوسكا بريزون فاش كنبغي نحدد لا ناتور ديال لوبيراسيون ما كنقولش واش بغيت نشري ولا بغيت ما كنقولش واش عندي كا كي تريت ان ماتيريال ولا اون مارشانديز. لا خصني d'un premier volet خصني نحدد لا ناتور ديال لوبيراسيون. كنقول واش فونت ولا achat. Donc منين كنقول achat عندي les moyens je vais traiter les moyens de financement. Donc هذه l'étape الاولى. وفاش كنتريتي les moyens كنكون كنهضر على les moyens de financement عندنا plusieurs types ولا plusieurs moyens de financement. En total عندنا 7 ديال les moyens de financement ولكن خصني انا نختار غير un seul moyen. شنو اللي غادي يخليني نختار هذاك لو سول موين؟ هما لي زانفورماسيون اللي عندي في لي لونسي ديكزيرسيس. دونك لانفورماسيون الاولى اللي خرجنا هي لا ناتور دوبيراسيون اللي خلاتنا نعرفوا واش كنهضر على الدوزيام شابيتر ولا التروازيام شابيتر. من بعد حنا حددنا دابا كنهضروا على لي موين دو فينانسمون عندنا 7 ديال لي موين. دونك هاد 7 كيتقسموا ليا لدو جروب ديفيرون. كاين لي موين دو فينانسمون ا كور تيرم في 5 ديال لي موين دو فينانسمون وعندنا لي موين دو فينانسمون ا لون تيرم فيه جوج ديال لي موين دو فينانسمون. في هذه المرحله هذه كنقول انا واش خصني نقلب على لو موين ديالي parmi les moyens de à court terme ou là à long terme. هنا اشنو هي لانفورماسيون اللي غتخليني نحدد اش من جروب غنقلب فيه. دونك كنقلب هنايا على لا ناتور ديال لا ناتور ديال لاشا ديالي. واش بغيت نشري عندي ان اشا ديستيني à la consommation ولا اشا ديستيني à l'investissement. اشنو كنقصدوا باشا ديستيني à la consommation وشنو كنقصدوا باشا ديستيني à l'investissement. دونك ملي كنقول بغيت نشري
une marchandise, donc هنايا c'est-à-dire انني بغيت نشري واحد الحاجه اللي غادي نكونسوميها autant que entreprise غنكونسوميها في لو سيكل دو برودكسيون ديالي باش نصاوب ان برودوي فيني اللي غادي نبيع لي كليون ديالي. ملي كنقول achat destiné à l'investissement دونك هنا اوتوماتيكمون كنهضر على ان ماتيريال كيف ما بغات تكون لا ناتور ديالو، واش يكون اون ماشين ولا ان ماتيريال ولا اباراي ولا ماتيريال ترونسبور ولا كيف ما بغا يكون. دونك en général واحد ليموبيليزاسيون. دونك ملي كنقول ايموبيليزاسيون دونك هنا achat destiné à l'investissement. دونك علاش كندير هاد ديستينكسيون entre la nature ديال هذاك لو بيان اللي بغيت نشري، واش marchandise ولا équipement. دونك هنا c'est la valeur qui fait la différence. Donc la valeur ديال un équipement ماشي هي la valeur ديال marchandise. هذا de 1. De 2 le montant باش غادي غنخلص هذيك la marchandise je vais le récupérer par la suite. Donc ملي كنقول achat destiné à la consommation donc غنشري مثلا واحد la matière première donc il y a à la consommation je vais la consommer pour produire ou pour fabriquer un produit fini. Donc هذاك le produit fini غنبيعو immédiatement ou le plus tôt possible. Donc هذيك السلعه اللي شريت انايا ديبونسيت عليها واحد لا سوم ديال الفلوس. دونك ملي غنصاوب لي برودوي فيني غنبيعهم لو بلو تو بوسيبل. ملي كنبيعهم كنريكوبيري هذوك الفلوس اللي شريت بهم هذيك لا ماتيير بروميير زائد لا مارج بينيفيسيير ديالي. حتى لهنا مزيان. ولكن منين كنهضر على ان بيان دانفيستيسمون مثلا اون ماشين كيكون ديجا لو مونطون ديالها كبير بزاف ما يمكنش نريكوبيري هذاك لو مونطون توتال ديال لا ماشين من لا فونت الاولى ولا الثانيه ابري لاكيزيسيون ديال هذاك الماتيريال. دونك كنشري واحد لا ماشين بواحد لا سوم كبيره بزاف. دو ان هذيك لا ماشين ماشي غير ما كنكونسوميهاش دونك كنستعملها كنكسبلواتيها بلوزيور فوا في واحد لا جوغي اللي هي طويله بزاف. دونك لو مونطون باش شريت هذيك لا ماشين غادي نريكوبيريه من بعد واحد لا جوغي طويله بزاف. غنكسبلواتي هذيك لا ماشين دورون مثلا واحد 4 ولا 5 عاد كيمكن لي انني نريكوبيري لو مونطون توتال ديال هذيك لا ماشين. دونك il est très important de faire distinction entre la nature واش عندي achat destiné à la consommation ولا achat destiné à l'investissement. ملي كنحدد هذا la distinction كنقول الا كان عندي achat destiné à la consommation généralement une matière première ولا بغيت نشري une marchandise اشنو كنهضر على les moyens de financement à court terme. علاش à court terme؟ حيت كيف قلت لكم tout à l'heure ملي كنشري واحد la matière première كنكسبلواتيها pour fabriquer des produits finis اللي غنبيع immédiatement ولا غنبيعهم le plus tôt possible في اقرب وقت ممكن pour récupérer هذيك la somme que j'ai dépensé في l'achat ديالي. alors que ملي كنقول achat ولا achat destiné à l'investissement كنشري ان ماتيريال هذاك الماتيريال غنبدا نكسبلواتيه بلوزيور فوا بوندون واحد لا جوري اللي هي طويله بزاف ودورون هاد لا جوري هادي ولا بوندون هاد لا جوري غنبقى كنريكوبيري شويه بشويه لا سوم اللي انفيستيت في هذيك الماتيريال. ما يمكنش مثلا نشري اون ماشين بواحد لا سوم ديال 200 مليون ونريكوبيريها دورون 3 شهور ولا 4 شهور. هادشي امبوسيبل. خصني واحد المده ديال 4 سنين 5 سنين عاد باش نريكوبيري ديك 200 مليون اللي ديبونسيت على ديك لا ماشين. علاش؟ حيت دورون هاد 4 سنين هادي ولا هاد 5 سنين هادي كان افيكتوي بلوزيور اوبيراسيون دو فونت. كنصاوب لي ماشين كنصاوب لي برودوي ديالي اون يوتيليزون هاد لا ماشين هادي وكنبيعهم للكليان. دونك ما يمكنش ان من الفونت الاولى اون فوا نشريها في هاد لو موا هذا نبيع للكليان الفونت الاولى غنريكوبيري 200 مليون. لا ما يمكنش. ولا ما يمكنش نديرها في العام الاول ولا العام الثاني. خصنا واحد المده طويله. علاش؟ حيت اولا ديجا خصني نديجاجي نخلص لي شارج. ما عنديش غير لا ماشين عندي d'autres charges à couvrir. خصني نخلص هذوك لي شارج. خصني نديجاجي لو غان ديالي وخصني نصرف بزاف على لي لا سوسيتي. دونك ديما اون سول بارتي من لي فونت كنغارديها باش نريكوبيري بها لا سوم ديال 200 مليون لي ديبونسيت. ومني كناخذ غير اون سول بارتي خصني واحد لا جوري طويله بزاف باش شويه بشويه عاد كنريكوبيري لا سوم ديال هذيك لا ماشين. دونك خصني اون لونغ جوري pour récupérer هذيك لا سوم ديال لا ماشين. دونك هنا كنهضروا على لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم. مزيان. ملي كنعرف راسي واش غنهضر على
le court terme ou le long terme. Donc supposons que عندي le court terme, عندي قلنا tout à l'heure قلنا عندنا 5 ديال les moyens de financement في le court terme. اول moyen عندنا هو les facilités de caisse. ثاني moyen عندنا هما le crédit de trésorerie. ثالث moyen هو l'escompte des effets de commerce. الرابع moyen هي la mobilisation des créances nées à l'étranger. وخامس moyen هو la facturage. Donc اشنو كيخليني نحكم على اش من moyen اللي صالح ليا هو la situation financière ديال لا سوسيتي ديالي. شحال ديال الفلوس اللي خاصني ديجا بور فينانسي هاد لاشا وكيفاش كنعرف شحال تاع الفلوس خاصني اترافير لا سيتواسيون فينانسيير ديالي. شحال لا سوسيتي عندها ديال لا ديسپونيبيليتي ديال الفلوس، يعني باش نعرف لو مونك اللي خاصني، باش نعرف اش من موين خصني نختار. حد في لي موين دو فينانسمون ا كور تيرم بدينا من الفاسيليتي د كيس حتى لا فاكتوراج، ما حدنا كنزلوا من لو بروميير كنمشيو حتى لو سانكيام. دونك ديجا لو بلافون كيكبر وحتى لي كونديسيون كيختلفوا. دونك وقبل ما نديطايو هاد لي موين دو فينانسمون خصنا نشوفوا علاش خصنا كنديروا هاد الديتاي هذا، وعلاش كنقلبوا على لو موين لو بلو اديكوا لا سيتواسيون ديالنا حنايا. دونك سوا لي موين دو فينانسمون ا كور تيرم ولا ا لون تيرم. هنا على من كنعتمدوا لونتربريز كتعتمد على ان اجون اترونجي دو لونتربريز ديالنا. دونك هنا كنحتاجوا الفلوس من عند ناس اخرين ماشي الفلوس ديالنا حنايا. دونك ملي كنحتاجوا الفلوس من عند ان اوتر اجون خصنا نخلصوا عليهم. دونك كنعطيو بحال كنعطيو العموله ديال هذاك لاجون، حيت هو عاوننا باش نشريو هذاك باش نفينونسيو هذاك لاشا ديالنا. دونك خصو حتى هو يربح، حيت حنا ديما كنخدموا سو لو برانسيپ ديال دونون غانيون. ما يمكنش يعطيني الفلوس نستافد انا وهو ما يربح معايا والو. دونك في بلاصه ما يعطيني الفلوس مثلا واحد لا سوم اكس ونخدم بها انا ونربح منها ونرجع ليه غير لا سوم اكس، هو يمشي انفيستي هذيك لا سوم ينفيستيها في بلاصه اخرى ولا في بروجي اخر وغيربح منها بزاف ديال الفلوس. دونك هنايا هو رابح. alors que puisque عاوني خصني حتى انا نعطيه حقه من الرباح ديالو. دونك اشنو غادي ندير انايا باش نقلب على لو موين لو بلو اديكوا؟ خصني نقلب على لو موين اللي غنخلص فيه موان دو، غيتقام عليا بموان دو كو، حيت الرباح ولا لا باغ اللي غادي نعطي لهذاك لاجون ايكونوميك اللي سلفني هذوك الفلوس. دونك غنسميوه ان كو. دونك هذوك الفلوس اللي غناخذ من عندهم غيتقاموا عليا بان كو. دونك انايا خصني ديما puisque كنجري لا سوسيتي ديالي خصني كنقلب ديما على نمينيميزي لو كو ديالي. دونك كنقلب على لو موان كو باش انني نجيب الفلوس بور فينانسي لاشا ديالي. دونك هذا هو اول برانسيپ، هذا هو البرانسيپ اللي كنخدم به. دونك كنشوف شحال تاع الفلوس خاصاني اولا. دونك واش هذاك لو موين قادر انه يغطي لي هذاك لو بوزوان اللي خاصني. ثاني حاجه كنشوف لو موين اللي غيتقام عليا بلا موندغ دي شوز. في حاله الا كانوا مثلا عندي انا الفلوس وكنت قادر ولا لا سيتواسيون فينانسيير ديالي قادره كتمكنني انني نفينونسي هذاك لاشا ديالي. سيبوزون كو مثلا خصني واحد 10 المليون ديال السنتيم باش نشري مثلا واحد لا مارشانديز ولا واحد لا ماتيير بروميير، وكانت عندي انا ان ليكيديتي. لا ليكيديتي كانت عندي الفلوس موجوده محطوطه في الكونت بانكير، لو كونت بانكير ديال لا سوسيتي ولا في لو كونت ديال ولا في لاكيز. كانت الفلوس كاينه كثيره، ولا هذيك 10 المليون اللي غادي داك لو بوزوان ديالي غادي نفينونسيه راسي وما غيأثرش عليا وما غينتزيرش انا في الخدمه ديالي. دونك اشنو غادي ندير؟ غناخذ الفلوس ديالي اللي هي ديك 10 مليون اللي هي ديالي ديال الشركه ديالنا، غنخدم بها اوليو انني ناخذ ان موين اكسترن. حيت ملي كناخذ ان موين اكسترن كيتقام عليا غالي، غنخلص عليه ديكو. الوغ كو الا خدمت فلوسي انا ما يمكنش نحسب على راسي ديكو. دونك غناخذ 10 المليون، محتاج 10 المليون، غناخذ 10 المليون من لاكيس غنخدم بها وغنريكوبيريها من بعد، غنرجع لراسي 10 المليون ديالي اللي خديت ديجا غنرجع لاكيس صاير 10 المليون. الوغ كو الا خاصني 10 المليون وانا ما قادرش نوفرها، غنمشي مثلا عند غنمشي عند لا بنك غناخذ كريدي، غتحسب لي لا موندغ لي شوز، غتحسب لي لو طو دانتيري. دونك غنرجع ليه 10 المليون زائد لو طو دانتيري. لو طو دانتيري هو ولا داك لانتيري، دوك لي زانتيري اللي غنرجع ليها هما لي كو اللي غادي يتزادوا عليا. دونك انايا جو شيرش توجور ا مينيميزي لي كو ديالي. دونك في هذا لو موديول هذا الشيء اللي خصنا حنا نديرو، خصنا نلقاو دونك خصنا نلقاو في هذا لو موديول نتعلموا كيفاش نلقاو لو موين دو فينانسمون كي فا نو بيرميتر دو فينانسي لاشا ديالنا افيك لو موندغ
coût. Donc puisque حنايا ديما ما كنلقاوش في هذا لو موديول هذا ولا في لو كا براتيك ديالنا ما كنلقاوش لي مويان انترن حيت سا سير غيان اننا ندوزو ايفالياسيون لا اكزامان وحنا الا غنستعملوا لي مويان انترن ما غنقلبوش على لو كو القليل حيت ما عندناش ديجا الكو غنستعملوا فلوسنا حنايا. دونك ديما غنلقاو لا سيتوياسيون فينونسيير ديال لا سوسيتي اللي عندنا ديفيسيتير ما قادراش انها تفينونسي لاشا ديالها سوا في الكور تيرم ولا في لو لون تيرم. دونك ما قادرينش اننا نفينونسيو لاشا ديالنا. دونك خصنا نعتمدوا على ان اجون اكسترن سوا لا بنك سوا شي حاجه شي اجون واحد اخر اترونجي على الشركه ديالنا باش انه يعطينا الفلوس وغيتقاموا علينا غاليين. وحنايا خصنا نعرفوا على حساب لا سيتوياسيون فينونسيير ديالنا اشنا هو لو مويان لو بلو اديكوا. حيت كاع هاد لي ديفيرون مويان اللي عندنا سوا في لو كور تيرم و لون تيرم راه ديما ان سول مويان اللي كيكون في كل كان اللي عندي ان سول مويان اللي كيكون اديكوا ولا مناسب لا سوسيتي اللي كنتريتيو. ما يمكنش مثلا انا نلقى مثلا نقول بان راه لو مويان لو بلو اديكوا هو لا موبيليزاسيون دي كريونس ني ا ليترونجي ويكون تكون عندي لا ريبونس صحيحه ويجي واحد اخر بور لو ميم كا يقول لك لا فاكتوراج هي هو لو مويان لو بلو اديكوا وتا هو يكون عنده صحيح. ما يمكنش واحد فينا اللي غيكون عنده صحيح حيت عندنا لي ميم كونديسيون ان سول مويان اللي كيكون صحيح. وحنايا اوني اوبليجي دو تروفي هاد لا بون ريبونس. كيفاش كنلقاو لا بون ريبونس؟ كيف قلت لكم ديجا كنشوف لا سيتوياسيون فينونسيير ديالي ولي كونديسيون اللي عندي كنخدم بيان سور ان كالكول اللي غادي نشوفوا باغ لا سويت فاش غنتريتيو دي كا براتيك كيفاش كنخدموا الكالكول في لو دوزيام شابيتر. حتى لدابا اون مونسيوني بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي غادي يعاونونا في الامتحان ديالنا بور تراسي لو تيران اللي غادي نخدموا فيه حنايا. دونك قلنا ديجا غندير ان بتي رابيل باش نعرفوا شنو هما لي زانفورماسيون اللي خصني نبازي عليهم باش نعرف راسي فين غادي نخدم. دونك ديجا قلنا بور فير ديستانكسيون انتر troisième chapitre ولا deuxième chapitre فاش غنخدم خصني il faut préciser la nature de l'opération que l'entreprise souhaite à effectuer. واش عندنا دو تيب d'opération عندنا opération d'importation ou l'exportation. ملي كنقول importation c'est l'achat. Un achat c'est un acte qui nécessite un financement. C'est-à-dire quoi financement? Je dois le financer, c'est-à-dire que je dois payer la contrepartie. خصني نخلص ملي خصني نخلص خصني نوجد انا الفلوس باش نخلص ولا pour payer هذاك pour rembourser la contrepartie le fournisseur ديالي. دونك منين غادي كنصور راسي منين غادي نجيب الفلوس؟ دونك سي لي مويان دو فينونسمون. شنو هما البلايص اللي غادي نجيب منهم وشنو هي البلاصه اللي غنجيب منها الفلوس بور فينونسي لاشا ديالي؟ دونك اول ايطاب خصني نسول على لا ناتور ديال لوبيراسيون. امبورطاسيون سي لاشا، ليكسبورطاسيون سي الفونت. منين كنقول فونت دونك كنهضر على انني غنبيع السلعه. شنو غادي غناخذ الفلوس من عند الكليان. دونك اش من موين دو بايمون جو دوا امبوزي ولا جو دوا بروبوزي على لو كليون ديالي باش يخلصني. دونك تفاهمنا. دونك حنايا وعاوتاني هضرنا دابا جوسكا بريزون هضرنا على لي مويان دو فينونسمون. قلنا حنايا كنهضروا في دوزيام شابيتر اون بريسيزي كو عرفنا كو لونتربريز بغات دير لامبورطاسيون دونك لاشا يعني عاد تحتاج لو فينونسمون ديال هذاك لاشا. دونك كنهضروا على لي مويان دو فينونسمون. قلنا لي مويان دو فينونسمون كيتقسموا على دو جروب ديال مويان دو فينونسمون ا كور تيرم او لون تيرم. باش غنعرف راسي اش من جروب غادي نخدم واش الكور تيرم ولا لون تيرم جو دو بوزي اون اوت كيسيون. اشنا هي لا ناتور ديال داك لو بيان que l'entreprise souhaite à importer. واش achat ولا une matière destinée à la consommation ولا achat destiné à la consommation كنهضروا هنا على les matières premières ولا la marchandise ولا achat destiné à l'investissement en général les machines ولا les matériaux. دونك هنا ملي كنقول عندي ماتيريال ولا عندي marchandise كنعرف راسي فين غادي نخدم بالضبط واش الجروب الاول ولا الجروب الثاني. دونك جو دوا جوسكا بريزون خصني نسول على دو كيسيون لا ناتور ديال لوبيراسيون و لا ناتور ديال لو بيان. ملي كنحدد راسي انني في الشابيتر الثاني دونك خصني في الشابيتر الثاني ديال لي موين دو فينونسمون خصني نسول راسي شنو هي لا ناتور ديال داك لو بيان اللي بغيت نشري باش نعرف راسي واش نخدم في الجروب الاول ولا الجروب الثاني. غنحبسوا ليبيزود ديالنا هنايا. في ليبيزود بروشين ان شاء الله اون فا تريتي عاوتاني لو دوزيام شابيتر غنعرفوا شنو هما لي موين دو فينونسمون ا كور تيرم امتى كنختار الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه ولا انسي دو سويت حتى الخامسه ولا لا دوزيام بارتي ولا لا دوزيام كاتيجوري لي موين دو فينونسمون ا لون تيرم واش غنختار لو موين الاولاني ولا لو موين الثاني. نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله.